تعالوا النهارده نعمل احلى كحك عيد مع بعض. النهارده هنعمل كحك العيد على السخن زي ما كانوا اهالينا واجدادنا وامهاتنا بيعملوه زمان. النهارده هنعمل احلى كحك عيد على السخن بطريقه حلوه جدا وسهل وبسيط بدون اي افتكاسات. عايزه اقول لكم ان كحكايه متماسكه ماسكه نفسيها. الكحكايه زي ما دخلت الفرن زي ما خرجت، النقشه ثابته عليه ما راحتش. النهارده اوريكم ازاي تعملوا احلى كحك عيد زي ما كانوا اهالينا واجدادنا وامهاتنا بيعملوه زمان. هنعمله النهارده بطريقه حلوه جدا بدون اي افتكاسات. يلا بينا على طول نبدا في الطريقه ونشوف طريقه اهالينا واجدادنا وامهاتنا كانوا بيعملوه ازاي. يلا بينا على طول نبدا في الفيديو. اول حاجه هنحضرها المواد الجافه. معايا كيلو من الدقيق هنخله بالطريقه دي كده. هضيف ربع معلقه صغيره من الملح، هنزل بربع معلقه صغيره من الخميره، وهضيف كمان ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر. معايا كمان معلقتين كبار من السكر البودر. انا دايما بحب انخل السكر قبل ما اضيفه على طول على الدقيق، لان اوقات بيكون فيه زي كتكوتات، فالافضل لو انتوا نخلتوه قبل ما تضيفوه على الدقيق. هضيف كمان 3 معالق كبار من السمسم المحمص. هقلب بقى كده كل المكونات اللي انا حطيتها كلها مع بعضيها بالشكل ده. نيجي بقى لاهم حاجه اللي هي السمنه. انا هستخدم 550 جرام من السمنه البلدي. انتوا ممكن تضيفوا 500 جرام بس لو انتوا عايزين الكحكه تبقى ماسكه نفسها وما تبقاش دايبه زياده عن اللزوم. لو حابين الكحكه تبقى ماسكه نفسها وفي نفس الوقت كحكايه كده دايبه بتدوب في البق، يبقى هتشتغلوا ب 550 جرام من السمنه البلدي. هاخدها بقى واسيحها على النار، مجرد بس ان هي هتسخن، مش هوصلها لدرجه ان هي تغلي على النار، مجرد بس ان هي تسخن. هاخد بقى السمنه هسخنها على النار وبعد كده ارجع لكم تاني. ودلوقتي بقى هنزل بالسمنه بعد ما سخنتها بالشكل ده كده. اول هبس بالاسباتولا عشان طبعا السمنه لسه سخنه، فعشان ايدينا طبعا ما تتحرقش، فهنقلب كده في الاول بالاسباتولا. دلوقتي بقى هنبتدي نبس الكحك بالشكل ده. علشان الكحك يطلع معاكم مظبوط ويطلع ناعم، يبقى اهم حاجه ان انتوا لازم تبسوا بالشكل ده كده لغايه ما تغلفوا كل الدقيق بالسمنه. ودلوقتي بقى هناخد قطع صغيره من العجينه وهنكورها كده ما بين ايدينا. هنبص نعمل بصابعنا كده، لو لقينا ان هي خلاص بقت طريه وناعمه بالشكل ده بتبقى خلاص العجينه اتبست كويس بالشكل ده. وبعد ما بسينا الدقيق كويس جدا بالسمنه، دلوقتي هنزل ب 150 مللي من الميه الدافيه. اول ما ننزل بالميه هنبتدي بس ان احنا نلم العجينه، مش اكتر من كده، مش هنعجن علشان ما نشغلش عرق الجلوتين الموجود في الدقيق. هنزل بالميه، هبتدي ان انا الم العجينه بالميه بالشكل دوت. اول ما الميه تختفي وتتشكل معاكم عجينه، خلاص بتوقفوا عجن على طول. وكده بعد ما عجننا العجينه هناخد قطع صغيره ما بين ايدينا بالشكل ده وهنختبرها كده. لو لقيتوا العجينه ما بتشققش معاكم يبقى العجينه كده ممتازه، مش محتاجه اي حاجه تاني. لو العجينه شققت معاكم يبقى العجينه محتاجه ان انتوا تزودوا لها من معلقتين ل3 معالق من السمنه، وترجعوا تلموا تاني العجينه هتظبط معاكم. شايفين قوام العجينه عامل ازاي؟ مش بتشقق ولا اي حاجه خالص، قوام العجينه ممتاز جدا. هغطي وش العجينه بس علشان ما تنشفش. الكحك ما بيخمرش خالص نهائي، اول ما نعجنه على طول نبتدي ان احنا نشكله على طول. الكحك ما بيخمرش. بالنسبه بقى للتشكيل انا هشكل بالبصامه. انا بحب جدا البصامه، بحس ان هي سهله كده ومريحه، حتى لو عاملين كميه كبيره من الكحك هيخلص معاكم على طول. بحس ان هي سهله ومش معقده. يلا بينا نشكل الكحك مع بعض. هناخد قطعه من العجينه صغيره بالشكل ده، وبعد كده بكفه ايدينا هنضغط ضغطه خفيفه خالص بالشكل ده. هنجيب البصامه وهنضغط ضغطه خفيفه خالص. ده بيكون شكل الكحكايه بعد ما اتنقشت. شايفين النقشه حلوه ازاي؟ قسمت العجينه على نصين، خدت اول نص وشكلته بالشكل دوت، وبعد كده هدخله الفرن على طول. الكحك مش بيخمر. بعد ما نشكل الكحك هندخله الفرن على طول. الكحك الساده بيخش على درجه حراره 180، هياخد معاكم نص ساعه في الفرن.
لو حسيتوا ان الكحك خد لون من تحت ولسه محتاج كده ياخد لون من فوق، ممكن في الحاله دي تشغلوا عليه الشوايه عشان ياخد لون حلو من فوق. اول ما الكحك تنقشوه على طول تدخلوه الفرن، ما تسيبوش لغايه ما يخمر. وده نص العجينه التاني. هنسيب 300 جرام من عين الجمل المجروشه بالشكل ده. هنزل بالعين الجمل بالشكل ده كده. مجرد بس انا هلم العجينه بعين الجمل بالشكل ده كده. هناخد قطع صغيره من العجينه بالشكل ده وهنشكلها كده ما بين ايدينا وهنسيبها بالشكل ده. مش محتاجه ولا بصامه ولا محتاجه منقاش. هنجيب الصينيه وهنبتدي نرص فيها الكحك بالشكل ده. اعمل واحده تاني بنفس الطريقه بالشكل ده. هاخد قطعه صغيره من العجينه بالشكل ده كده وهنبتدي نرصها في الصينيه. ودلوقتي هدخل الصينيه الفرن على درجه حراره 180 لمده نص ساعه. هدخل الصينيه الفرن وبعد ما تطلع من الفرن هرجع اوريها لكم. وده شكل الكحك اللي بعين الجمل بعد ما خرج من الفرن. شايفين جماله؟ شايفين خطير ازاي؟ شايفين الكحكايه؟ عايزه اقول لكم ان زي ما دخل الفرن زي ما خرج. شايفين؟ واخد تسويه جميله جدا من فوق وكمان من تحت. شايفين جماله؟ عايزه اقول لكم كمان ان هو خفيف جدا ومش مستحمل. كحكايه في منتهى الجمال. زي ما دخل الفرن زي ما طلع، مسحش ولا حصل له اي حاجه. شايفين الكحكايه خطيره ازاي؟ بصوا الكحك. بصوا بقى، عايزه اوريكم شكل الكحكايه عامل ازاي. نقشه كمان بارزه عليها زي ما دخل الفرن زي ما خرج، محتفظ بنقشته. شايفين التسويه؟ واخد تسويه حلوه جدا من تحت، واخد تسويه حلوه كمان من فوق. شايفين شكل الكحكايه حلو ازاي؟ عايزه اوريكم شكل الكحكايه عامل ازاي من جوه. بصوا كحكايه دايبه. بصوا شكل الكحكايه. بصوا الكحك عامل ازاي. بصوا الكحك عامل ازاي. كحكايه مش مستحمله، دايبه وفي نفس الوقت ماسكه نفسيها. شايفين؟ شايفين الكحك عامل ازاي. عايزه كمان اوريكم شكل الكحك اللي هو بالعين الجمل عامل ازاي. كحكايه متماسكه زي ما دخلت الفرن زي ما خرجت. شايفين؟ تعالوا كمان افتحها معاكم ونشوفها من جوه عامله ازاي. بصوا عامله ازاي الكحكايه. شايفين العين الجمل من جوه عامله ازاي. كحكايه دايبه. هسكر كده كام واحده معاكم بالشكل ده. وبس كده كده وصلنا لنهايه فيديو النهارده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم فيديو النهارده واستفدتوا منه ما تنسونيش بقى في لايك وكومنت حلو منكم وتقولي كمان بتتابعوني من اي بلد. وبالف هنا على كل اللي هيجرب طريقه الكحك بطريقه اهالينا واجدادنا وامهاتنا زمان. وكل سنه وانتم طيبين واشوفكم تاني على خير في فيديو جديد. وباي باي.